البنات، قولوا لي شنو ندير، كلي كنترعد وشداني السخفه. البارح كنت خارجه في الليل وما دخلنا للدار حتى ل 11. ملي دخلت كنشم شي ريحه في البيت ماشي هي هذيك، قلت يمكن غير مناخريني فيه وصافي. نعسنا وهاد الصباح تاني كنشم الريحة مجهده، ما خليت ما درت، قلبت الماريو، قلبت الكوافوزات، والو ما قشعتش الريحة بالضبط منين جاية. خرجت الزربيه، سيقت، بدلت ال couvre-lit، والو باقا الريحة خانزه. النهار كامل وانا تالفه مع هاد الريحة. ودابا مع 6 جا راجلي من الخدمة، هزينا الناموسيه وجرينا الخشب ديالها القدام، كنلقاو واحد اللفعه كبيرة ميته كحلة ومجموعة بحال الشكل ديال الطبق، ومخيط ليها الفم وكلها مدور عليها الزغب. البنات واحد المنظر محال واش الناس اليوم. انا فاش راجلي جر داكشي بالعصا ديال الكراطه عرفتو راه خانز وجامد. انا هربت من البيت فاش شفت داكشي. هزو دارو في ميكا ومشى داه عند واحد الفقيه ولد عمتو، وانا البنات باقا في بلاصتي، تشلو عليا رجليا، ما فهمتش شكون غايدير لينا داكشي، ما معاديه مع حد، اقسم بالله داخلين سوق راسنا، ما عندي صحابات، ما عندي جيران، حتى عكوزتي ومرات لوسي الله يعمر ليهم الدار. صونى عليا راجلي وقال لي داك الفقيه باللي هادشي مديور يلا هاد الايامات جديد، وباللي كان في الفريغو، وقال لي باللي ما يقدرش يحدد شكون دار هادشي، وباللي هو ما كيبحثش في السحر بزاف، ودابا شادين الطريق لعند واحد الراقي شرعي غيديو ليه داكشي باش يفكو ويقراو عليه ويحل ليها فمها. وقال ليك هذاك اللي دار ليهم هادشي من اقرب المقربين وعارف القناة ديال الدار، وقال لي باللي كانوا دايرين في داكشي شي طلاميس باش يبقى داكشي تما ما عمرنا نشوفوه. قال لي الله كيبغيكم اللي بين لكم هادشي. البنات انا ديما طارقه سورة البقرة في الدار، وديما كنصلي صلاة الفجر. يا ربي دعوا معنا يتفك لينا داكشي وما يوقع لينا والو، راه دماغي بغى يطرطق، بغيت نحماق محال للناس. اقسم بالله شكون غيدير لينا هادشي وانا ما كندخل عندي حد، ما عندنا مشكل مع حد، شادين تقارنا. حسبي الله ونعم الوكيل.